كيف نقوم بصنع هذا الكرتون على برنامج كريتا؟ إذا كنت مهتم تابع هذا الفيديو. بداية ندخل البرنامج ونفتح هذه النافذة، ثم كما العادة يا أصدقاء نضع الرقم 1950 في العرض، وفي الطول الرقم 1200، وفي الدقة نضع الرقم 200، ثم نضغط على برنامج كريتا. هنا يا أصدقاء ستظهر لنا فقط واجهة الرسم، لذلك من أجل إظهار واجهة الأنيميشن نذهب إلى Workspace ونضغط على Animation، ثم ينضاف الخط الزمني. بعد ذلك لكي نظهر الألوان نذهب إلى Setting ثم Discord، ثم ننزل إلى تحت ونختار لوحة الألوان. الآن يا أصدقائي سنذهب إلى هذا المكان ونختار أداة الريشة، نقوم بوضع هذه الخطوط، ثم نذهب إلى Setting، ثم نذهب إلى Toolbar Shown ونختار Fail، وهي أداة إرجاع أو عدم إرجاع الرسمة، وهي أداة مهمة. إذن يا أصدقاء هذه المسائل هي مهمة جدا، ينبغي القيام بها قبل البدء في عمل الأنيميشن. بطبيعة الحال هذا الأمر يحدث حينما تفتح البرنامج لأول مرة. الآن نذهب إلى مكان الأقلام ونختار هذا القلم. نقوم بتقليص دقة القلم إلى الدقة المناسبة، ونبدأ برسم هذه الشخصية الكرتونية التي شاهدتموها في بداية هذا الفيديو. بطبيعة الحال في عملية الرسم أقوم بتسريع الفيديو، لكن في المسائل الأساسية التي ليس فيها رسم أقوم بتبطيء الفيديو. هنا يا أصدقاء في الفريم الثانية نختار أداة الممحات ونقوم بمحو هذه الأجزاء فقط من الرأس، وهي عبارة عن خصلات الشعر المرتبطة بهذه الشخصية. الآن نقوم بتثبيت الفريم التي قمنا فيها بمحو تلك الأجزاء عبر أداة المربع ذو الطبقتين، نقوم بتثبيتها حوالي 3 مرات، ثم في كل فريم نقوم بإعادة رسم تلك الخصلات المرتبطة بالشعر في كل فريم على حدة لكي نحصل على هذه النتيجة. بعد ذلك يا أصدقاء نقوم بعملية رسم الحركات المرتبطة بالأرجل وهي تتحرك. لذلك نختار أداة الممحات من أجل محو بعض الأجزاء من الثياب التي ترتديها هذه الشخصية. نقوم برسم هذه الثياب في حركات مختلفة حتى تظهر وكأنها تتحرك. نستمر في القيام بهذه العملية. الآن يا أصدقائي نبدأ برسم حركات جديدة للأرجل في وضعيات مختلفة بهذه الطريقة.
الآن يا أصدقاء نقوم بتلوين الشخصية، وبطبيعة الحال في مسألة التلوين أقوم بتسريع الفيديو قليلا. هنا نبدأ بتلوين كل فريم على حدة. نختار أيضا اللون الأحمر ونقوم بتلوين حذاء هذه الشخصية. ثم نختار اللون الأخضر ونقوم بتلوين الحقيبة، وأيضا نختار لون البشرة من أجل تلوين الوجه. بعد ذلك يا أصدقاء، بعد الحصول على هذه النتيجة، نذهب إلى مكان الأقلام ونختار أداة وضع الظل، ثم نضع اللون الأسود هناك ونقوم بتقليص الدقة، ثم نقوم بتقليص شفافية القلم ونقوم بوضع الظل بهذه الطريقة في كل فريم على حدة. يعني مسألة الظل هي مسألة سهلة ومسألة مهمة يا أصدقاء في الأنيميشن. بعدما قمنا بوضع الظل في تلك الفريم، نبدأ بوضعه في بقية الفريمات. أيضا نقوم بوضع الظل في الأجزاء القريبة من الأرجل حتى يظهر انعكاس الشخصية. نختار في مكان الأقلام ذلك القلم ونضع اللون الأبيض ونقوم بوضع بعض اللمعان أو بعض البريق في وجه الشخصية وأيضا في الحذاء. بعد الانتهاء نقوم بسحب الخط الزمني ونختار عملية كوبي، يعني نضغط بالماوس أو بالقلم الضوئي الذي أقوم بالرسم به على الأزرار الموجودة فيه، وأقوم بعملية كوبي وعملية باست. يعني مسألة سهلة جدا. نقوم بعملية كوبي لجميع الفريمات ثم باست أو كولي. ثم نختار جميع الفريمات ونقوم بعملية كوبي، ثم نقوم بعملية باست. الآن يا أصدقاء نقوم بتجربة هذا المقطع قبل أن نقوم بالذهاب إلى المراحل الأخرى. نضع السرعة رقم 0.25 ونجرب المقطع. الآن يا أصدقاء نختار أداة المربع، وأداة المربع من أجل صنع الشخصية وهي تأتي من مكان بعيد ثم تقترب، هي أداة مهمة جدا يا أصدقاء. نقوم بتقليص الشخصية بأداة المربع، ثم بعد ذلك نضغط على أداة انتقاء الألوان من أجل تثبيت التأثير. وهنا يمكنكم الضغط إما على أداة انتقاء الألوان أو الضغط على أداة المربع ذو الطبقتين، يعني هنا لديكم الاختيار. نستمر في هذه المسألة، نقوم بتقليص الشخصية بأداة المربع مع تكبيرها قليلا حتى تظهر وكأنها آتية أو قادمة من مكان بعيد، ثم تبدأ تقترب شيئا فشيئا، وكلما اقتربت الشخصية كلما قمنا بزيادة حجمها. هنا نستمر في عملية التكبير بهذه الطريقة. بعد الانتهاء من هذه المرحلة لاحظوا هنا يا أصدقاء
سأقوم بسحب هذه الفريمات الزائدة لأنني لم أعد أحتاجها، ثم نذهب ونقوم بإزالة تلك الفريمات، وهي أداة إزالة الفريمات، هي عبارة عن مربع وسطه خط. الآن حصلنا على هذه الفريمات ونقوم هنا بتجريب هذا المقطع. لاحظوا يا أصدقاء، المقطع يظهر بشكل جيد. الآن نستمر في عملية تحريك الشخصية. نختار أداة الممحات ونقوم بمحو الشخصية في هذه الفريم، ثم نضغط في الخط الزمني ونضغط بالممحات على مكان العمل للحصول على فريمات فارغة. يعني الفريمات الفارغة يا أصدقاء مهمة جدا من أجل صنع الأنيميشن على برنامج كريتا. هنا أضغط على أداة المصباح من أجل إظهار الفريمات السابقة، ثم هنا يا أصدقاء نقوم بتثبيت بعض الفريمات الفارغة ونبدأ برسم حركات جديدة. نبدأ برسم هذه الحركة كأن الشخصية تشعر بالدهشة في هذه الحركات، لأنها لم تتوقع أنها كانت تسير فوق تلك الحفرة. هنا الشخصية تظهر وهي مرتبكة قليلا. ونبدأ الآن يا أصدقائي بوضع الألوان. ونضع اللون الأسود ونستمر بوضعه في كل مكان مرتبط بهذه الشخصية. نذهب إلى الفريم التي تليها ونقوم بتثبيت بعض الفريمات الفارغة. الآن نقوم برسم حركة جديدة، وهي تلك الحركة التي تظهر فيها الشخصية وكأنها تحاول الهرب. يعني هذه الحركة نشاهدها في الكثير من الأعمال الكرتونية، لكن من أجل الحصول على هذه الحركة يا أصدقاء ينبغي أن نرسمها في 2 فريم أو 3 فريم. هنا سأقوم برسمها في حوالي 3 فريمات. نستمر هنا في عملية رسم الفريم الثانية. ثم بعد ذلك يا أصدقاء ننتقل إلى الفريم التي تليها ونضغط على أداة المصباح ونبدأ برسم الفريم الثالثة. نستمر في القيام بهذه العملية مع ضرورة الحفاظ على نفس الرسمة. هنا حصلنا على تلك ال3 فريمات، ونقوم بعد ذلك بنفس ما قمنا به في السابق من خلال عملية التلوين ومن خلال عملية وضع الظل. هنا أقوم بترتيب هذه الفريمات وأقوم بإزالة الفريمات الفارغة، ثم أقوم بعد ذلك بحفظ العمل. نستمر في عملية ترتيب الفريمات.
ثم نتأكد هنا من أن كل فريم في مكانها. نختار بعد ذلك أداة انتقاء الألوان ونبدأ بانتقاء الألوان السابقة ووضع كل لون في مكانه. هنا يا أصدقاء في صنع الكرتون ينبغي أن تختاروا ألوان بسيطة وليست معقدة حتى لا تبذلوا جهد كبير ومضاعف يا أصدقاء، لأن من جمالية الكرتون هو البساطة. هنا كما العادة نقوم بوضع الظل. أيضا نضعه في هذه الفريم. ونضع بعض البريق أو بعض اللمعان كما فعلنا في السابق باللون الأبيض. الآن نستمر في رسم الفريمات الأخيرة، وهي الفريمات التي تظهر الشخصية وهي تسقط في تلك الحفرة. نقوم بتثبيت بعض الفريمات الفارغة، ثم نضغط على أداة المصباح ونبدأ برسم هذه الحركة. وهي صراحة حركة مضحكة لأن الشخصية تظهر وكأنها تقول ما باليد حيلة، قامت بالركض ولم يحصل أي شيء، ثم بعد ذلك تذهب مباشرة وتسقط في تلك الحفرة. هنا نستمر في رسم هذه الفريم، وهي الفريم التي تظهر الشخصية وهي كأنها تحاول طلب النجدة أو الصراخ إلى غير ذلك. ثم في هذه الفريم نحاول تغيير حركة اليدين وحركة الأرجل للحصول على هذه الحركة. هنا أيضا في هذه الفريم وهي الفريم الثالثة نظهر الشخصية وهي تحرك يدها نحو الأسفل. هذا كله لكي نحصل على تلك الحركات التي تظهر الشخصية وهي تسقط في تلك الحفرة. هنا نضع اللون الأسود في الأماكن التي ينبغي أن نضع فيها هذا اللون، ثم نستمر بوضع الألوان كما فعلنا في السابق. صراحة يا أصدقاء أهم شيء في برنامج كريتا هو ترتيب الأشياء التي تقومون بصنعها على هذا البرنامج. كلما احترمتم الترتيب الذي تقومون به كلما سهل عليكم استخدام هذا البرنامج من أجل صنع الكرتون أو صنع الأنيميشن إلى غير ذلك. إذن هذه المرحلة يا أصدقاء هي المرحلة الأساسية وهي مرحلة مهمة. أما المرحلة الأكثر أهمية يا أصدقاء هي مرحلة ترتيب الفريمات. هنا نبدأ بترتيب الفريمات بحيث نذهب إلى هذا المكان ونقوم بسحب الفريمات التي سنقوم بترتيبها. نقوم بجلب هذه الفريم ثم نقوم يا أصدقاء بهذه العملية. نختار أداة انتقاء الألوان ونقوم بانتقاء لون البشرة، ثم نقوم في هذه الفريم بإغماض عين الشخصية. ثم في الفريم التي تليها
نقوم بجعل أعين الشخصية ظاهرة. هذا كله لكي نحصل على حركة الرمش. بعد ذلك يا أصدقاء لاحظوا هنا حصلنا على هذين الفريمين، فريم عين مفتوحة وفريم عين مغمضة. هنا نختار أداة التقطيع ونقوم بتكبير هذا الفم بهذه الطريقة. نختار أداة التقطيع ثم أداة المربع مباشرة ونقوم بتكبير الفم قليلا، ثم نختار بعد ذلك أداة التقطيع من أجل إزالة تأثير التقطيع، ثم نختار أداة انتقاء الألوان ونقوم بإزالة آثار التقطيع. الآن لاحظوا هنا يا أصدقاء سنقوم بعملية كوبي لهذين الفريمين، فريم العين المفتوحة وفريم العين وهي مغمضة، لكي نحصل على الرمش، ثم نقوم بعملية باست أو كولي. يعني هذه المسألة يا أصدقاء، مسألة ترتيب الفريمات هي المسألة مهمة جدا. الآن نختار هذه الفريم، لاحظوا هنا، ونقوم في الفريم التي تليها بتحريكها قليلا بأداة المربع، لأنه في مسألة ترتيب الفريمات لا يكفي فقط أن نحصل على فريم واحدة أو اثنان، بل ينبغي أن نحصل على فريم 3 أو 4 أو 5 فريمات في حركة واحدة. هنا في هذه الحركة وهو يركض نقوم بعملية كوبي ثم عملية باست كي نحصل على 6 فريمات، ثم بعد ذلك نختار أداة المربع ونقوم بتحريك الشخصية هكذا وهكذا بأداة المربع لزيادة وضوح الحركة. ثم نقوم بتنزيل الشخصية قليلا بأداة المربع بهذه الطريقة. الآن لاحظوا بعدما حصلنا على هذه 6 فريمات نقوم بعملية كوبي ثم عملية باست أو كولي لكي نحصل على 12 فريم من هذه الحركة وهو يركض. يعني هذه المسألة، مسألة ترتيب الفريمات، هي مسألة مهمة جدا يا أصدقاء. الآن نقوم بإزاحة هذه الفريم ثم نحركها بأداة المربع هي أيضا قليلا، ثم بعد ذلك نقوم بالذهاب إلى الفريمات الأخرى. لكن قبل ذلك سوف نقوم بإغماض عين الشخصية في هذه الفريم لكي نحصل على حركة الرمش كما فعلنا في السابق. نقوم باختيار أداة انتقاء لون البشرة ونقوم بإغماض العين في تلك الفريم، ثم نقوم بعملية كوبي ثم عملية باست لكي نحصل على حركة الرمش. الآن يا أصدقاء بقيت هذه ال3 فريمات، هي فريمات سهلة جدا وهي التي تتحرك فيها الشخصية وكأنها ستسقط، ثم نقوم بعملية كوبي وعملية باست لتلك الفريمات. ثم نختار أداة المربع ونقوم بتنزيل تلك الفريمات التي تسقط فيها الشخصية بهذه الطريقة. يعني المسألة سهلة جدا. نستمر في القيام بهذه العملية.
هنا لم يكتمل المقطع بعد، لذلك نحتاج هنا إلى بعض الفريمات. ونقوم بعملية كوبي لتلك 3 فريمات، ثم عملية بوست، ثم نضغط على أداة المصباح ونقوم بتنزيل هذه الفريمات بهذه الطريقة. هنا في هذه الفريم نختار أداة الممحات ونقوم بمحو ذلك الجزء من الشخصية. إذن هنا يا أصدقاء انتهينا من هذه المرحلة، وهي مرحلة تحريك الشخصية. إذن كما تلاحظون هنا قمنا بترتيب هذه الفريمات. لاحظوا هنا يا أصدقاء بعدما حصلنا على تلك الحركات سأذهب إلى هذا المكان الموجود في الخط الزمني، وهو هذا السهم المعكوس. قوم بالضغط عليه نحو اليمين لكي نقوم بتقليص الخط الزمني. ونلاحظ الفريمات أصبحت صغيرة. الآن يا أصدقاء لاحظوا هنا سأقوم بحفظ هذا العمل، ثم أقوم بوضع الشفافية في طبقة الشخصية، ثم أقوم بإضافة طبقة لأبدأ برسم الخلفية. وهنا أختار أداة تساعد على رسم الخلفية بدقة جيدة، وتلك الأداة تساعد على تقسيم شاشة العمل إلى نصفين، وما يتم رسمه في الجهة اليمنى يتم عكسه في الجهة اليسرى. نفس الشيء حتى لو قمنا بالبدء في الرسم في الجهة اليسرى، فنفس الشيء سيتم عكسه في الجهة اليمنى. إذن هذه الأداة تساعد يا أصدقاء كثيرا على رسم الخلفيات وعلى رسم المباني إلى غير ذلك، والأشجار والغابات إلى غير ذلك. هنا نبدأ انتقاء الألوان واختيار هذه الأداة. لاحظوا هذه الأداة دائما نشرحها في العديد من الفيديوهات، تساعد على وضع هذه الظلال. أيضا تساعد على وضع الإضاءة، مثلا الإضاءة المرتبطة بالشمس، هنا نختار اللون الأبيض. ونقوم بسحب هذه الأداة بتلك الطريقة لكي نحصل على الإضاءة مثل إضاءة الشمس. هنا قمت بتقليص شفافية الطبقة حتى تظهر بشكل شفاف قليلا، ثم أقوم بإظهار طبقة الشخصية وأقوم بإزاحة الشفافية إلى الدقة الجيدة. ثم هنا يا أصدقاء بعدما قمنا بالانتهاء من هذا المقطع، لاحظوا هنا سأذهب إلى هذه الفريمات وأقوم بوضع تأثير العرق، وهو تأثير يجعل الشخصية تظهر وكأنها في حيرة من أمرها. مثل هذا التأثير نشاهده في الكثير من الأعمال الكرتونية وأيضا أعمال الأنيميشن. هنا أقوم بوضع هذه النقاط البيضاء بجانب وجه الشخصية. هنا نستمر بتحريك الفريمات والتأكد من أن كل شيء في مكانه. ثم بعد ذلك نذهب إلى مكان التحريك ونحرك هذا المقطع لكي نحصل على هذه النتيجة.